Boys and girls، مرحبا بكم في فيديو جديده. معكم ايوب ارسلان. في هذه القناة هذه كنقدموا ال réaction. في هذه القناة هذه كتكون spontanée وما ديوهاش على الكلام ديالي، غير ضحك. وبلا ما نطول عليكم الهضره، let's go. قبل ما تدوي هاد العزيزة اللطيفة ديالتنا، شوف اخي الجميل واخي العزيز، هاد البنت هادي من التحت هي مزيانه، ولكن من الفوق ما مزياناش. من الفوق لا هي ولا داك الشيء اللي في الداخل هنا في ال carcasse اللي عندها في الدماغ عيان، لا علاقه. زائد صفر هو واحد، وواحد مضروب في صفر هو صفر. الا دابا الا كان عندي قنفود وضربته في صفر، فين هو قنفودي؟ هو واحد زائد صفر هو واحد. شي قلت لكم، هادي راه خارجه من السبيطار الدراري. اليوم غادي تفرجوا في واحد المضاربة ومعنا النمر المقاوم. والنمر. شنو واللي معنا ليه؟ معنا لمو، ومعنا خونا وحبيبنا طيفور. شنو هي طيفور الزب؟ ايوب القوي. يلا هاك السي ايوب. غفلتيني وهاك شم ريحه الموت. ريحه الخرا، سير حيد سير. عندك مع العناق وهاك واحد العام واش كاين كما ندوز لك على ظهري واجي جود. لا. ندير لك طاب سكيكي. تلا القلاوي ولا الوالدة كتشوف غنقسم الزبوك. وقيلا حوا. النمر لا مق يا ربي تعطيني الثقة اللي عند هاد مول داسي هذا. اخوان، هاد الايامات هادي كانت واحد ال tour ديال بوغاتي في المغرب، بوغاتي اللي ما عرفتش الثمن ديال كل وحده فيها. المهم كانت سوبر نوفا وكانت المهم شي بوغاتيات من داك الجيل الجديد داكشي، كل وحده فيهم تتراوح ما بين 5 المليار حتى ل5 المليار ونص بحال هكذاك. تخيل معايا انه هذا الصديق هذا اللي كاين هنا قدامكم غادي باغي double. شو شحال من بوكاتي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 ضربه في 5 ديال المليار، باغي دوبلو. داسيا كتحدى بوكات. الي داسيا الي الاولى الثانية كيخور. فين يدخل؟ فين؟ ويلي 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 ويلي، لا حول ولا قوة الا بالله. كيخربق والله. هما اصلا غادي كيجريو هو فين غادي. ها هي داسيا. بزاف اصاحبي والله الا ديال الثقة اللي عندي انا بالله. ما عندك لا امكانيات لا والو، ولكن تايق في راسك، وهكذاك نبغيكم تعيشوا الحياة ديالكم. شوف ما بقاتش في الامكانيات، بقات في الثقة في نفسك، فهمتي؟ ديك غادي نديرها هذيك كيفاش بقات. اما راه نجيب لك ما نعرف شنو، نجيب لك matériel، نجيب لك اي حاجة، الا ما عندكش الثقة في راسك والله لا درتي شي حاجة. بنادم ما شافش الياس فاش كان كيعاون المساكين، كيوقف مع ال streamers، كيوقف مع الضعاف، شحال من واحد وقف معاه، شحال من واحد. شوف هادشي ديال الياس المالكي المغرب انقسم لجوج ديال الانواع، النوع الاول اللي باغي انه يمشي للحبس، والنوع الثاني اللي ما باغيش. ندوي على النوع الثاني اللي انا منهم. كنشوف انه الياس المالكي ما خصوش يمشي للحبس. علاش؟ حيتاش السيد مقبل على انه باش يرفع الراية المغربية في واحد المحفل دولي، والسيد تيفرحنا بالعربية تاع رابط وحنايا كنتفرجوا فيه وكيعجبنا داك المحتوى ديالو. ولا بغيت نزيد وندوي على الناس اللي تيأيدوا الفكرة ديال انه يدخل الحبس، الله يعفو عليكم وصافي. لو giveaway نهار دار العملية على خونا، هادشي ما كيتشوفوش. Of course قال هاد الكلمة، قال هاد الكلمة، اجي نشدو. Of course خونا راه داير ال live، راه c'est normal، c'est normal غادي تزلق له شي كلمة ولا جوج، وحنا كلنا مسامحين، فهمتوني؟ راه حشومه، راه عيب، حكاره، اقسم بالله اكبر حكاره هما نتوما. Peace خوا ديالي، Free الياس و fuck. Free الياس الدراري. تضرب لي على ال rythme معلم. واه يا خويا والله الا بغيت شي جلسه بحال هكا والله الهوايش تيخرجوا منك. ماذا أكلت في العشاء يا فرعون؟ فاش كيجي الهاشمي من المدرسة وكتسولو ماما شنو كليتي اليوم. لا شيء تقريبا، مجرد خروف مشوي وبضع دجاجات. عنده الضياف في كرشو. الشطحه اللي غندير في العرس صاحبتي ملي غتزوج بشي ملاعق. لا هادشي ديال البنات. OK عندنا في هاد ال page هادي الدريات ندوزها ما كاينش مشكل. هاد المصريين فايتين في التفاوت التهرقاويت. عرفتي كون كان مصر هو المغرب، ترى تنقول لك كرة ماشي ها الياس مالكي واحد هو اللي عندنا، اولا هاد ولد الشينوي واحد هو اللي عندنا. عرفتي راه هما راه شي 80 مليار ديال البشر هما، ولا ما عرفتش ديك الحزاق كاع، حنا راه 40 مليون. عرفتي كون كنا حنا المصريين كانوا تيدويو بالدارجة بحالنا، وكون جاو هنايا ساكنين هنا في المغرب با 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 با. هادي بعدا كتخرج الجنون هادي. شكال؟ ها انت كتكون حافظه داكشي ديال مدونة الاسرة والطلاق والنفقة واكثر من القاضي. كتمشي للسوق كتخرج من زنقه الخضاره عامرة جوج سيكان بالخضره، كي دارت ليها الله اعلم. هادشي كامل كتلقى عندها حبيرد. المهم الدري هذا سميتو طارق كوميك، غنخلي لكم الانستغرام ديالو باش ما نقولش بلا خدينا la vidéo ولا شي حاجة. مبدع هاد الدري، هاد الدري مبدع بزاف. اخوان فراسكم القوانين الجديدة في المغرب بصراحة عجبني الحال، شي حاجة في المستوى، على الاقل المغرب يتنقى شوية من بوزبال. الا فسفستي على شي بنت غيضربوك بشهرين، فينا الزين بعامين، ما نشوفوكش انت اللي ما بقيناش غنشوفوك. وبالنسبة للدريات الكاسيات العاريات، تخرجي كاسية عارية 2000 درهم مغربية، والله العظيم الا شي حاجة top top ديال ال top. شكون اللي متفق معايا في هادشي، وشكون اللي عاجبو هادشي، وشكون اللي ما عاجبوش هادشي؟ اخويا انا عاجبني هذا القانون هذا، باغي يطبق من اليوم، من اليوم بغيت والديه يطبق هذا القانون هذا. واحد الرسالة لهذوك الناس اللي تيبغيو تيفسفسوا على الدريات، واش اش من نفس عندك هذيك اصاحبي؟ اش من نفس هذيك تتقولها بس بس الزين ما شافوكش؟ وغالبا حتى تيكون مع عشيرو ولا في شي قاطع من الحومه ولا شي لعيب بحال تيكون شي 4 ولا 5، اما فاش يكون بوحده والله لا يقدر يفسف عليها والو، ما يقدرش. حيت علاش؟ الشخصية ديالته ضعيفة و zéro، باينة تكون عيات من الشقة. لالا ميمي صاحبتي العزيزة وجارتي القديمة، مالك سمعتيني اليوم جاية وبراكتي توجدي ليا في الشهيوات ومحنتي ليا راسك، ما نبغيكش تعذبي يا صاحبتي، حنا لبعضياتنا على اللي كناكلوه. المهم نتجمعوا ونضحكوا ونتحدثوا ونتفكروا ايامات زمان. عرفتي من الامنيات ديالي انايا هو نتزوج شي وحده تكون فاقده بحال هكذا، تكون مسطيه. اما هذاك ديال البروتوكول وديري عقلك وداك الشيء ضربيه في فلاقك، ما عندي ما ندير بك. بغينا شي وحده فهمت كيفاش نكون لاعبين انا وياها قاش قاش بالليل، فهمت كيفاش، وتقول لك يلاه نخرجوا هبيله، فهمتي كيفاش مسطيه شي وحده بحال هكا. خودي يا صاحبتي شربي الكويس ديال اتاي، انا راه كنموت على اتاي ديالك، الله يعطيك الصحة، كتعرفي تصايبي اتاي. واش هذاك المشي يلاه جاي من الحمام مشاو دي. لقيت واحد البسطام واكيد غيبقى فيا مولاه، لقيت فيه ال permis ديالو و la carte ديال البنكه و la carte nationale، غير باش تصايبها 3 ديال الحوايج غتبقى طالع هابط وغادي تسخسخ. عفوكم اللي كيعرف هاد الولد سميتو ايوب بونوي، ايوب بونوي. اسمح لي يا خويا حيت قلت السمية ديال بونوي. وشوف دابا الكلاخ اللي عطاه الله هاد ختني هادي، ما كايناش شي حاجة سميتها البوسطه. المهم معلومة تقدر تكون في عندك في دماغك ولا ما عندكش، اي وثيقة لقيتيها في الزنقة ديال شي واحد ولا شي لعيبة سير دير البوسطه، البوسطه يتكلفوا بها وغادي يوصلها ليه للدار ديالو. المهم واحد اللعيبة والله الا تندوي معكم دابا تاع بصح، واحد الدري صاحبي وقع ليه واحد المشكل بسبب la carte nationale، طاحت ليه في 2019، هو واحد خونا دار بها ال motif، وهذاك 2019 ما ديكلاراو هذوك الناس اللي دار لهم ال motif بسبب هذيك la carte nationale. حتى 2022 وجاو قرقبوا عليه وداو وبداو تيديروا مع تحقيق الهوية وطلع وهبط وكذا والزمر وهادي وهادي وهادي، بسبب ان la carte ديالو طاحت في 2019، طاحت وصوروها شي وحدين في فيسبوك ياك، وفاش صوروها باش انه يقلبوا على شكون مولاها وشي حاجة بحال هكذا، خلاو هذيك النمرة ديالتها باينة، ومن تما هذيك اللعيبة هي فاش خونا نصاب اللي نصب la carte nationale ديال صاحبي، خدا ديك النمرة ونصب بها على الناس. المهم انا ما عرفتش كيفاش نشرح لكم اخوتي، ولكن ردوا البال من la carte nationale. هذه اللبسه تاعها تجي مش عارفين لبسه، دخل يديك. دخلت في يديك وري ديك اللبسه تاعها، هذا اللبسه تاعها تجي كيما outfit تاعها. لا هذا كي جا هذا هو تاعك. قطبه اروح اروح. السروال البيته. قطبه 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 اروح. تنحوس قيد معاك هادو قيد معاك هاديك. انا نقيدها والشلح كيبقى غير يشلح. خلي عندك هاد السوال تجي الوالدة. واخا انا نخليهم عندي تجي الوالدة. والله الا تحية الناس ديال الحانوت. شوف وحق ربي لا من بين اصعب المهن هما الحوانت. والشلح كيبقى غير يشلح. حسين شي 20 درهم اخويا تجي الوالدة راه ما كايناش. ها هي والشلح كيبقى غير يشلح. حسين وتكيل عليا البوطه خويا وصلها ليا للدار. واخا انا نوصلها لك. والشلح كيبقى غير يشلح. وهذا الحوت ما نساوش الخير ديالك، كبرنا ب les couches ديالك والحليب ديالك، ولكن فهمتيني دابا كبرنا شاف، لهذا خصني نسبك والشلح تيبقى غير شلح. كبرتي تبارك الله، كبرتي بالحليب ديالي و les couches والطحين الزيت. والله الا تحية للشلوح بالله، غير هو فهمتي بيضوا قلوبكم فهمتي، ماشي حتى السيد باغي يلعب مع العالمية وانتم what the fuck. واحد ختني اش كدير؟ لا حادقه. لا لا شوف التلفازه خاسرة، ما تقولش ليا بالله التلفازه صحيحه وكيتفرجوا فيها في الماتشات واللعيبة تبدل ليها هكا. مرا حادقه مالك تقول لك المراة بنت الاصل كتعرف الركان ديال الوسخ ديال دارها. شوف والله ما تنعرف ندوي بالله الجاري. المهم تيقول لك ما تيقول لك ولا خويا الزين، قال لك بالله سالينا هذا الفيديو هذا والله يجعل البركة والله يسهل عليكم اخوتي. وشوف نصيحة اخويه بيني وبينك، ثق في راسك، ثق في راسك غادي توصل لهداك الشيء اللي باغي دير، وثق في راسك صديقي قبل ما دير داك الشيء اللي باغي دير. المهم هاد الهضرة هادي هي ما فيهماش، ولكن نتمنى لكم تكون عجبتكم. كان معكم دوكرا، تشاب تشاب.